من الشيطان الرجيم. قطرات الندى. سلوان محمود. إذاعة الشرق الأوسط من القاهرة، ساعتنا 6:21 دقيقة. صباح الخير. عاوزة تحس بيومك ويكون كله طاقة؟ تابعي قناة بيوتنا بكل بساطة. يا صباح الفل والنور والبنور عليكم، على عيونكم، على اولادكم، على حبايبكم، على كل اللي بتحبوهم يا رب. يا صباح السعاده، يوم جديد، روتين جديد. النهارده سعيد الصبح كده، ظبطت حالي ومحتالي. كنت بلم الغسيل دلوقتي كنت لابسه الخمار، قلت الم الغسيل وادخل اخد دش. جهزت البيجامه اللي انا هلبسها، والعطر ده عايزه اقول لكم رهيب، اسمه اجمل، تحفه تحفه تحفه. حاولت اعرف اسمه مع البنات على السناب شات، ومسالم حبيبتي كانت جايبهولي. اسمه عطر من اجمل، تحفه. بصوا كميه الشعر اللي طالعه من راسي، انا عايزه حد يشوف لي حل للشعر اللي بيقع بجد والله. حنه حنيت، زيوت حطيت، إيه ما في دكاتره وما رحتش صراحه. فبجد مش عارفه بيقع جامد جدا ليه. كنت هغير الملايات، بس اكتشفت ان احنا وابو سيف اصلا ما بننامش هنا، بننام في الاوضه اللي فيها التكييف مع العيال، فالملايه مش محتاجه تتغير. قلت اغيرها بعدين بقى، هو احنا مكان ما بنقعد بس على الكمبيوتر، ولا رفان تيجي تتنطط جنبي، ولا احط ثبت الغسيل، لكن ما بننامش هنا. فقلت مش مشكله، ابقى اغيرها يوم تاني ووقت تاني. اهم الحاجات اللي بصحى الصبح، اصحى الم الغسيل، اشغل الغساله، ادخل اخد شاور، اطبق الغسيل والبس، وخلاص بقى الدنيا حلوه، واروح لابسه الخمار بتاعي ومصليه فروضي. طبعا الشروق اغلبنا بنبقى نايمين، ما بنلحقش نصلي، وممكن الظهر كمان نبقى نايمين في الحر اللي احنا فيه دون، ما بنصليهوش. يعني انا دلوقتي وقت الظهر عندي الساعه بتقطع النور بيقطع من الساعه 12 الى ما لا نهايه مع ربنا. يعني الستاير دي كانت عند ماما، كنت جايبهم لها في عيد الام، مع المفارش بتاعه الترابيزات والسفره والحاجات دي كلها. فعايزه اقول لكم ان هي قالت لي خديهم فاتحين قوي عندي. قلت لها ليه كده؟ قالت لي هو كده فاتحين قوي، انا ما بحبش الفواتح قوي قوي دي، وفاتحين عن لون الصالون وعن لون المفارش اللي انتي جايباهم. فقالت لي لا، فاتحين مش مريحيني وهيتبهدلوا كمان، وخصوصا ان انتي جايباهم للبلكونه اللي في الريسبشن. فطبعا عيال اخويا رايحين جايين رايحين جايين، كده. فلما جات لي اخر مره راحت جايباهم لي معاها، قالت لي خديهم. من ساعتها وانا راكناهم بقى، مش عارفه اعمل بيهم ايه. انا مش عارفه اعمل بيهم ايه. اللي عايزاهم يا جماعه تقول لي، ماما فرشتهم مره واحده بس، الواحده كانت ب 150 جنيه تقريبا. كانت بكام الواحده يا ربي؟ تقريبا كانت ب 150 جنيه. ممكن اعمل لها ديسكاونت، انا هشوفها على الجاليري برضو واقول لكم. تمام. فاللي محتاجاها تقول لي. هنا شيماء بقى طلعت انا الطعميه والفول يفكوا من الفريزر، وقلت لها حمريهم يا شوشو. راحت اسم الله عليها حمرتهم، بس حمرتهم على هيئه دوناتس. تمام. ربنا يهديهم يا رب. كنت قاعده بقول لايمان خدي الستاير دي، طب جربيهم شوفيهم في اوضتكم هيبقوا عاملين ازاي. مش عارفه اعمل بيهم ايه الصراحه. فاللي عايزاهم يا بنات تاخدهم، والله ماما فرشتهم مره وراحت شايلاهم على طول، حتى ما اتغسلوش لسه اصلا. يعني بعد ما فرشتهم لقيتهم مش لايقين على المكان، راحت منزلاهم. فاهمين؟ فممكن ابيعهم بسعر مخفض شويه، بدل ما حرام ما يتركنوا. انتوا تستفادوا بالخصم اللي عليهم، وانتوا عارفين الاسعار دلوقتي اصلا بقت عامله ازاي. والله سبحان الله، انا ما كنتش حاطه في دماغي، بس لما انا بصور الفيديو وانا بمنتج الفيديو دلوقتي قلت اقول لكم. شوشو بقى اسم الله عليها وقفت، قلت لها هقطعي شرايح، قالت لي لا هعمل شويه سلطه. انا اللي بعمل السلطه تقريبا انا فقلت لها صوريني. انا بحب السلطه جدا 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 يا جماعه. حافظوا على طبق السلطه في الاكل. تمام. بنات كتير سالتها على الشاي ليبتون، قالوا لي الشاي ليبتون مش حلو. هو وانا مش انا اللي جايباه، ابو سيف كنت قلت له في مره عايزه شاي اخضر، راح جايب لي ده، وانا ما بحبش الفتل اصلا، بخاف منها ولانها مضره والكلام ده كله، فبضطر افضي الكيس في العلبه الصغننه اللي هي مصفايه صغنطوطه كده عشان تصفي، وبرده بينزل رواسب تحت، فما بقاش عارفه اشربه طعم وحش. فبقيت بشربه بفتله بقى لحد ما ربنا يسهل ويخلص. ما جاتش على الحبه دول يعني. يلا يا صباح الفل. بصوا بقى، ابو سيف بعد ما جاب لنا الفراخ والسمك، انا نضفت السمك، ايمان اللي نضفت السمك ونضفت الفراخ، وهحطهم في الكيس في الفريزر. الفراخ دلوقتي والسمك هي عملت له الخلطه، هحط عليه الخلطه واسيبه يشرب من خلطته، ونسوي اخر النهار ونعمل شويه رز بني. تمام. وغسلت الكبده برضو هشيلها في كيس. قلنا نجهز الغدا بقى عشان عندي ميعاد دكتور النهارده. عايزه اقول لكم ان انا حاشيه ضرسي عصب من زمان، من فتره طويله جدا، من فتره طويله، ومطنشه ومكبره، علشان طبعا سعر الطربوش هيبقى بمبلغ وقدره. فلقيت البنوته اللي عند الدكتور بتكلمني
عسوله كده، والله تصدقوا مش فاكره اسمها ايه، ممكن يكون اسمها مروه باين. عسوله كده وكيوت. قالت للدكتور عايزك تيجي علشان ياخد لك مقاس الطربوش وكده ومش عارف ايه ها لا اله الا الله، لما بتطبل مره واحده وربنا. يعني انا ماما بتكلمني الصبح بقول لها يا ماما والله العظيم انا ما عارفه اعمل ايه، فبتقول لي معلش واحده واحده وبتسالني وكده. فبقول لها عايزه فلوس عشان اقدم لروفان، وعايزه فلوس عشان اقدم لايمان، وعايزه فلوس عشان اعمل عمليه لسيف، وعايزه فلوس عشان اعمل الطربوش بتاعي، وعايزه فلوس لحاجه تانية برضو ان شاء الله لو كملت على خير هقول لكم عليها، ما حصلش نصيب برضو هقول لكم عليها. فعارفين الدنيا كلها مطبله فوق دماغي تطبيله ربنا وحده الاعلم بيها. بس جهزت الاكل وقلت ايه اروح للدكتور ونرجع. هنا كنا ماشيين جنب الفرجاني رايحين نجيب لبن من جبنه بلبن. جبنه بلبن بيبيع اللبن يا جماعه ب 23 في حين ان السراج بيبيعه ب 25 وهي خطوه فرك الكعب يعني. الفستان البينك دون او الاحمر او الفوشيا عجبني قوي قوي قوي، الروفي حلو موت يجنن خالص تحفه قوي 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 قوي. فحبيت ان انا يعني اجيبه لها. لا ما عارفين اللي هو حسيته هيصغروا عليها بسرعه والدنيا صيف والدنيا يعني خلاص الصيف قرب يمشي يعني فاضل شهر شهرين والكلام ده كله تمام. عايزه اقول لكم ان انا بحب قوي حاجات البنات جدا، اللبس والاكسسوارات والتوك. كان عندي توك كتير وعندي اكسسوارات كتير وعندي حاجات كتير بلبس معاهم وبشاركهم كل حاجه. وبحب قوي اخيط لروفي حاجات تلبسها في البيت، بحب اعمل لهم توك برضو يلبسوها اللي هي عارفينها مؤستك دي. حاجات كتيره قوي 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 بحب اعملها. هنا دلوقتي قلت اعمل لهم اشطوطه، جبنا احنا وبسيف واحنا جايين دي اسبونش تمام عشان اعمل لهم اشطوطه. الربع ب 14 جنيه او اكتر شويه من ربع تمام. فبحطه كده. عايزه اقول لكم البنات نعمه والله العظيم. يعني في واحده بتقول لي يا اسماء يعني هي جابت بنوته وكده فحماها زعلان، فبقول لها هو انتوا تعرفوا قيمه البنت اللي معاكم دي؟ ده هتدخلكم الجنه، انتوا عارفين قيمتها. عايزه اقول لكم ان انا قريت قبل كده مقاله انا معرفش اذا كانت صحيحه ولا لا، ان عدد الاناث في الصين قليل جدا عن عدد الذكور. لان استغفر الله العظيم يا رب هناك لما الست بتعرف ان هي حامل في بنوته بتقتلها وبتسقطها. فليه كده ليه كده والله العظيم انا بشاركهم كل حاجه. عايزه اقول لكم ان شيماء دلوقتي ابتدت تلبس من هدومي. بيحبوا البنات اللي يعني في الموضه في السنين اللي احنا فيها دي او في الايام دي بيحبوا الحاجات الواسعه مش عارفه ليه. واخد طرحهم وياخدوا طرحي واخد اكسسواراتهم. عندهم شويه خواتم وعندهم شويه حلقان يا لهوي. عايزه اقول لكم حاجات جميله بس بحاول اخبي منهم بجد. يعني عايزه اشيلهم شويه كده من كتر ما بيجيبوا. عايزه اقول لكم يعني بقينا بنشارك بعض كل حاجه. القشطوطه دي تحفه. عايزه اقول لكم ان انا عصرت شويه مانجا وعملت كريم شانتيه. بس الكريم شانتيه اخر مره يا بنتي يا امان يا بتاعتي الجبنه الكريم شانتيه اتكتل مني ومش عارفه اعمل له ايه مش راضي يفك لما غلبني وانا بضربه طلع عيني. وعايزه اقول لكم ان المضرب اتكسر وانا شغاله. الزرار اللي بزود منه السرعات مش عارفه شيماء تكت عليه ولا قرصت فيه ولا ايه فاتكسر. القشطوطه سهله جدا. حطيت 3 بيضات على نص كوبايه لبن وضربتهم كويس قوي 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 قوي. وبعد كده رحت نازله بالدقيق بتاع الاسبونج بتاعي الربع كيلو ورحت ضربته كويس قوي لحد ما تعملي علامه 8 كده 8 بالانجليزي تطلع معاكي زي ما هي سليمه. وبعد ما دخلتها الفرن وطلعت انا بدخلها على درجه حراره 200 الصراحه ما بتاخدش 10 دقايق وبتطلع زي الفل زي ما انتم شايفين كده تمام. بخرمها وببتدي اشربها لبن وببتدي بعد كده اروح دهنه عليها الكريم شانتيه من فوق. وبعد كده بروح نازله بالمانجا بالصوص بتاعك اي صوص انت تحبيه اللوتس اي حاجه صوص شوكولاته صوص فراوله اللي هي مربى الحليب زي ما تحبي. عايزه اقول لكم ان انا ما بحبش اللوتس يا جماعه. ليه اسماء ما اعرفش ما بحبش اللوتس. فالبنوته اللي كانت بتقول لي ان حماها زعلان ان هي جايبه بنت قولي له يا عم الحاج موتها واخلق ولد مكانها ولا اقول لك خد البت اهي واعمل مكانها ولد. انا مش عارفه لسه في ناس فعلا بتفكر كده بتقول بنات وولاد. عايزه اقول لكم انها بتكلمني منهاره وزعلانه وبتقول لي اسالي المتابعين يا اسماء المفروض واحد زي ده رد عليه اقول له ايه. انا مش عايزه اقول لك ان انت يعني تتجاهليه ولا تبعدي عنه عشان ما اقطعش صله الرحم. بس طالما هو حط كده في دماغه صدقيني مش هتسلمي منه طول العمر. هيفضل يزن ويعايرك ورايحه وجايه. وربنا يا بنتي يرزقك يا رب بصاحب العمر الطويل ويرزقك بولد زي السكر. والله العظيم البنت دي ما تعرفي انت بتدلعي على حسهم. والله العظيم بحط مونيكير على حسهم. يعني روفي اول ما تشوف مانيكير انا عايزه مانيكير انا عايزه مانيكير بجيب لها مانيكير واحط لها مانيكير. والله العظيم بتمنكر على حسهم. وبلبس على حسهم وبستشور على حسهم كل حاجه. يعني حتى الروج دلوقتي اللي هو زبده الكاكاو والحاجات دي بجيب على حسهم.
يعني والله العظيم بجد ما شاء الله عليهم، البنات امارات وبيسندونا. انا دلوقتي لما بعوز اعمل حاجه هم بيساعدوني وبيقفوا معايا بجد، والله البنات سند وعزوه. ما تقوليش لا، العيال كلها عزوه، العيال كلها عزوه. في ناس دايما تقول لي انت متحيزه للبنات اكتر من سيف، وناس تقول لي لا انت متحيزه لسيف اكتر من البنات. والله عيالنا كلهم واحد وضنانا كلهم واحد، والغلاوه والمحبه واحد. يمكن انا عشان البنات مش عايزه حد بس يعاملهم بطريقه وحشه او طريقه كده، فاهمين؟ لا مش حكايه. هنا الطبق اللي هناك دون كان عاجبني موت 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 موت. ده بتاع جارتي، كانت جايبه لي فيه زي ما انتوا شفتوا المره الفيديو اللي فات تقريبا، كانت جايبه لي فيه كيكه الشاتو، فرحت حاطه لها كيكه فيه من القشطوطه دي، عملتها بالمانجا النهارده. قلت ان نفسي اجربها بالمانجا، عايزه اقول لكم طلعت خطيره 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 بجد. جربوها بالمانجا بجد هتدمنوها، وحلوه جدا وتحفه. يعني ربع كيلو كريم اللي هو دي اسبونج ب 14 جنيه وشويه لبن و3 بيضات، واضربيهم وحطي كريم شانتيه واي صوص يا بابا. والله العظيم حسبت حته القشطوطه اللي زي دي بالظبط عند الملكي او عند بلبن ب 40 جنيه او 30 جنيه، احسبيهم في 9 قطع شوفي هتعمل معاكي كام. يعني لو 30 ب 270 جنيه، واحنا ما كملناش اصلا 50 جنيه اساسا في عمايلها. فاهمين؟ حاجه بسيطه، اقل كمان 14، وقولي 3 بيضات الواحده ب7، 3 في 7 21، يبقى حاجه و30، يعني ما كملتش 50 جنيه، بس طلعت تحفه وجميله. اشوفكم على خير. به ممسين.